قلنا نحن هذا. ايه، وشو بنقول له؟ يعني كله ما مناسب غير شكل واحد. ايه. يعني ما عاد يخربوا هالبلد، كل شيء صار بهالبلد نحن خسرناه حياتنا. برافو. ايه. يعني كلهم كانوا مندسين، وقت كانوا صغار كمان كانوا مندسين. إيه، وهن وين يروحوا؟ عينوا دولي يخربوا؟ يروحوا يشوفوا وين؟ على بلدنا. ايه، هن لوين لازم؟ على شرفنا وكل شيء بأرضنا. إيه. نحن بنفدي أسامنا وأرضنا. يعني الرسوم هذا هالبلد ما يخربوه. مين بنفدي يعني نحن؟ كل شيء هالبلد كثير مناسبنا. شو بنبعث يعني. رسالة للرئيس؟ شو بنقول له؟ نحن بنحب، ونحن بنفديه بدمنا. شو؟ بروحنا كمان. يعني هالبلد ما مخرب بحياته من وقت كانوا صغار، ما تخرب بحياته كل شيء. ولوين والبحرين شو؟ ما بيحكوا عن البحرين، ما بيحكوا عن ليبيا، ما بيحكوا عن درعا. يعني مستهدفيننا. هذه الأوضاع كلها ما مناسبة بلدنا. نوب. ايه. لأنه بهالشكل ما يواضع كل شيء بحربنا، كل شيء بالحرب ما مناسب أبدا بلدنا. ولبنان شو؟ والشعب تبعنا نفديه بترابنا. لأنه هذا كله روح شرفنا ودمنا وروحنا. ايوه. ايه، وشو بنقول لهم للبنانية شو؟ لبنانية؟ ايه، جدو حسن شو؟ ايه، نفديهم بدمنا وكل شيء. هلا الوضع ما مناسب يا بلدنا. بتفدي انت للرئيس كل شيء، تمام؟ ايه، شو بدك؟ يعني الرئيس معنا ومع وجودنا كله. الله يرحم تراب كل شيء فيكم. ايه. والله يرحم تراب ابوه، هذا شعبنا وبلدنا. وهدول المراقبين ما بيمدوا ايدهم عليه ابدا ابدا ابدا. كل هالوضع بلبنان مانو مساوي. واسرائيل شو؟ اسرائيل انا هلا حكيت لك عنهم. يعني وقت كانوا صغار كانوا يحاربوا ويقتلوا تراب كل شيء هذول اللي بدرعوا. وامريكا شو؟ اللي بدرعوا معاهم. ايه، امريكا شو؟ ما بيحكوا عنا، بس بيحكوا عن سوريا. ليش؟ لأنه سوريا كل شيء بأوضاع بها لبنان ما يحكوا عنه. يخربوا لنا البلد. بدهم يخربوها، ما فشروا ما؟ ايه. شو؟ يعني كل شيء هالبلد وعضو كله متناسب معهم يعني. ايه، وبالشار شو بالشار الأسد؟ لا، ما متناسب أبدا. وبالشار الأسد شو؟ نحن بنفديه بروحنا. قلت لك هالحكي هذا ما مناسب يا وضع بالبلد عنا ما؟ ايه. ايه، هلا شو بتقولي؟ شو بتقولي لكاميرا الدنيا؟ يعني نحن بنصدق كل شيء. ايه؟ مع انه بنصدق الدنيا. ما يحطوا هدوك بيلونوهم كل شيء. وبيفرجونا قناة الدنيا، بس فرجونا على الأول قناة الدنيا هذيك العربية هذا، وبعدين هذيك اللي بنصدقها، هذيك اللي بدنا نصدقها قناة الدنيا بدهم ينقلوا عليها كل شيء مشان نصدقه. ايه طيب أنا مين قوصني؟ مندسين كلهم. كلاب. شو بدك تعملي فيهم إذا طلقتيهم؟ بدي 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 اسنقهم سنق مثل ما خربوا هالبلد. البلد كل شيء مناسبنا، كل شيء مناسبنا، مع انه هاي هالبلد من.